دافع الناخب الوطني وليد الركراكي عن الحارس ياسين بونو بعد الأخطاء التي ارتكبها خلال المباراة الودية التي جمعت أسود الأطلس بالمنتخب البرازيلي. الركراكي وخلال الندوة الصحفية التي تسبق مواجهة المغرب وبيرو وصف بونو بالحارس الكبير، معتبرا أنه أخطأ كما يخطئ الجميع وسيتدارك أخطاءه في مباراة البيرو. وقال الركراكي أنه يثق في بونو ولديه اليقين في أنه سيبرهن على أن ما وقع في مباراة البرازيل كان حادثا فقط، مشيرا إلى أن المنتخب المغربي يمتلك حراس في المستوى الكبير برهنوا على علو كعبهم في العديد من الدوريات التي يحترفون بها. وأشاد الناخب الوطني أيضا بالحارس منير محمدي واستعداده للدفاع عن القميص الوطني كلما كان المنتخب في حاجة إليه، معبرا عن إعجابه بعقليته. وكان بونو قد أثار علامة استفهام خلال المواجهة الودية التي جمعت المنتخب المغربي ونظيره البرازيلي بعد ارتكابه لأخطاء غريبة، خاصة الكرة السهلة التي أساء التعامل معها وأعطت هدفا مجانيا لمنتخب سيليساو. سجل منه لاعب مانشستر يونايتد الإنجليزي كازيميرو هدف التعادل.